هنا حالة جميلة نشوفها مع بعض. كالدوسينثيسيس is performed على واحدة عندها 19 سنة، جرافيدا 1 بارا 0 with lower abdominal pain. عندها lower abdominal pain وفاجينال bleeding أو vaginal spotting، مش لدرجة يعني bleeding، شوية spotting. A total of بعد الكالدوسينثيسيس سحبنا 3 سنتيمتر clotted blood is aspirated. Which one of the following is the best interpretation؟ يوم ما بنسحب في الكالدوسينثيسيس blood يكون clotted blood، وده على طول يخليني افكر في احتماليه اكتوبيك pregnancy. يعني هنا السؤال حاطط مجموعه حاجات، هيموبروتينيوم والبلاد ده من بلاد فيسل الى اخره، ولكن في واحده في السن ده والكالدوسينثيسيس وعندها فاجينال سبوتنج كمان وابدومينال بين، كل دي تخليني افكر في اتجاه اكتوبيك بريجننسي حاصله. لما الاقي 3 سنتيمتر مسحوبين clotted blood في الكالدوسينثيسيس دي الحيانه دي the patient probably has ectopic pregnancy. هي دي اجابه السؤال. وزي ما شفنا كده بنسحب في الكالدوسينثيسيس ونشوف البلاد كلوتد ولا نان كلوتد الى اخره. هنا 19-year-old woman presents with 6-hour history of sudden onset right iliac fossa pain with low back pain. يعني بقى لها 6 ساعات هيستوري، عندها 19 سنه والسادن اونست في بين في الرايت إلياك فوسا ومعاها لو باك بين. هي اوبيز وهيرشويت، عندها سورت اوف يعني شعر زائد كده، وادميتس تو irregular periods، كمان عندها irregular periods. She is currently taking metformin for للديابيتس. metformin. What is the most likely diagnosis؟ هو حاطط مجموعة حاجات الحقيقة، ولكن لما نيجي نشوف الوصف العام بيميل إلى إيه؟ خدوا بالكم ده preliminary diagnosis عامة. يعني واحدة عندها 19 سنة، رايت إلياك فوسا بين ولو باك بين، اوبيس شويه وفي شويه هيرشوتيزم على خفيف والريجولار بيريودز، كل ده يمشي مع انها ممكن تكون رابتشر اوفيريان سيست حصلت لها بسبب السادن اونست اوف رايت إلياك فوسا بين واللو باك بين مع بعض. دول احتمال كبير ان هي حاجه رابتشر، يعني رابتشر اوفيريان سيست، ده احتمال كبير. الكرونز ديزيز الحقيقه هو بيعمل رايت إلياك فوسا بين، لكن ما كانش هيفسر لي انها فيه هيرشيتيزم ليه وانها اوبيز ليه، ده بالعكس ممكن فيه لوس اوف ويت. والريجولار بيريود ليه؟ ايه علاقتها بالكرونز ديزيز؟ اكيوت ابندسايتس برضه ملهاش علاقه بالهيرشيتيزم والاوبيزيتي ولا الريجولار بيريود. ويوريتيريك كوليك برضه ملوش علاقه بدول. السيكال ادينوكارسينوما برضه مش هيعمل هيرشيتيزم والريجولار بيريودز. فالكومباينيشن ده على بعضه ان السادن اونست اوف رايت إلياك فوسا بين له differential diagnosis. we need to investigate, we need to check. مش هنكتفي بذلك، ولكن البريليمينري diagnosis هنا هيبقى ruptured ovarian cyst، اللي تخليني واحده في سن 19 عندها الرايت إلياك فوسا بين وفي نفس الوقت هي عندها شويه اوبيستي وهيرشوتيزم والريجولار بيريودز ودي كل دي كومباينيشن ده يخليني اميل لاحتمالات الرابتشر اوفيريان سيست. however we can't simply exclude appendicitis ولا Crohn's disease ولا ureteric colic. we have to do thorough investigations to make sure ان البريليمينري diagnosis بتاعنا ده طلع في الاتجاه السليم. البين بتاع الرابتشر اوفيريان سيست بيبقى usually sharp and most often في اللور رايت سايد والالتراسونوجرافي طبعا ممكن يساعدنا جدا في تشخيص هذه الحاله، انها ويقول لنا ان دي رابتشر اوفيريان سيست او حاجه اخرى حاصله زي الابندسايتس زي اليوريتيريك كوليك. كل دي لازم توضع لنا في الديفرنشن، ولكن وجود الهيرشوتيزم الirregular menses كل ده يديني اتجاه انها حاجه جاينيكولوجي، حاجه في اتجاه موضوعات النساء اللي هي ruptured ovarian cyst.
How many patients undergoing cholecystectomy are found to have gallbladder carcinoma؟ ده برسنتج، ده ما فيهوش رأي، يعني ما فيهوش رأي ورأيك ورأي فلان، لا ده برسنتج 1 من 100% اللي لما بندخل نعمل لهم كوليسيستكتومي بيتلاقى ان في جول بلادر كارسينوما. يعني الواحد من 100%، يعني واحد كل 10,000 من اللي بيندرجو كوليسيستكتومي ان يلاقي فيهم ايه جول بلادر كانسر. دي احتمالها كل 10,000 كوليسيستكتومي نلاقي ايه حالة ايه جول بلادر ايه كانسر. عندي في البرونكيال ازمه symptoms are all of the following except، هو عامل ويزنج، طبعا في ويزنج، eosinophils في البلاد very common في الازمه، paroxysmal nocturnal attacks typical وبتيجي في late night، غير الكاردياك ازمه بتيجي early بعد ما الفينس ريتيرن يرجع ويزيد على اللنج يعمل كونجيشن يقوم العيان. الثانيه بتيجي ليتر في بدايه الفجر لما السكريشنز تبقى مور دراي ويزيد الباراسمباثيتك تون يعمل شويه مور سبازم وفي شويه ازمه تصحي العيان في الايه early morning بتاعت الايه paroxysmal nocturnal attacks but later في النايت شويه. جروس هيموبتس طبعا ما سمعنا بهذا من قبل، يعني جروس هيموبتس ايه في حاله ازمه برونكيال ازمه دي ممكن دراي كاف من الاريتيشن في الابيثيليال سيلز والانفلاماتوري بروست تعمل دراي كاف من الاريتيشن، ايسونوفيليا، نوكتورنال اتاكس، ويزس، كل دي حاجه ازمه، ولكن هيموبتس ما له علاقه من قريب ولا من بعيد. فالاجابه هنا جروس هيموبسيس اللي هو عاوز الغلط اللي هي مش ماشيه مع الازمه. وادي ايه شكل ايه البرونكيال ازمه وانفلاماتوري سيل انفلتريت اريتيشن تعمل كف، في طبعا الويزنج الصفير نتيجه الايه البرونكيال ناروينج الى اخره. عندي حاله هنا interesting 28 years old man presents للemergency department with complaint of severe anal pain of 2 days duration. يعني شاب 28 سنة عنده anal pain جامد جدا ولمدة يومين معاه البين ده. Surgery is consulted with a referring diagnosis of hemorrhoids. بس دي مش عادية لأن في بين جامد أوي، الهيمورويدز العادية مش هتدي البين ده unless it is complicated يعني. The patient is very uncomfortable، تعبان جدا and cannot sit، مش قادر يقعد المسكين. He relates no prior episodes of prior history of anorectal problems، دي كان أول مرة تجيله. His past medical history reveals a childhood appendectomy and a history of asthma that is infrequent، يعني irrelevant تقريبا الحالة اللي عنده دلوقتي. On examination there is a small round bluish mass، خدوا بالكم من دي، about 8 mm in diameter في left lateral position at the anal verge. يعني لقينا small round bluish mass هي عامله القصه دي، واضح انها ثرومبوزد هيمورويدز، بين جامد جدا، انفكشن فيها او غيره، او هي ثرومبوزد. This is very tender، كانت very tender on palpation كمان، tender جدا، واضح inflamed وثرومبوزس فيها. The remainder of the examination is unremarkable. What is the best management of this condition؟ دي حالة ما فيهاش تفكير، يعني واحد جاي في الامرجنسي بهيمورويدز كومبليكيتد وفيها ثرومبوزس بالمنظر ده وتندر كده، دي بدايه ممكن يعني لو سبتها تقلب بابسس ومشاكل اذا ما كانش فيها اوريدي، فدي ملهاش حل غير اكسيجن اندر لوكال انستيزيا بتتعمل في الام اي ار وبياخدوا كفرج انتيبيوتيك طبعا قوي جدا. لكن في الحاله دي انا مش هقعد بقى استنى اوبزرفيشن واعمل له هيمورويد باندنج ولا اكزامين اندر جنرال انستيزيا الاول، ده حاجه واضحه قدام عيني. اكزامين ان في ماس هيمورويد كومبليكيتد بثرومبوزس وانفكت، ان دي تبقى اكسجن لهذه الماس اندر لوكال انستيزيا هو اسرع حل لهذا العيان. ما ينفعش انسيجن وافتح الهيماتوما، يعني دي حاله محتاجه انها تبقى اكسجن لكل الماس الصغيره الموصوفه السمول راوند بلوش ماش دي فيها الهيمورويدز ثرومبوتيك وممكن تبقى انفكتد، بس لازم immediate اكسجن او اكسجن اندر لوكال انستيزيا في الامرجنسي ديبارتمنت. وادي شكل الهيمورويدز وادي ممكن البروسيس عمليه الاكيوت بين اللي بيحصل معاها في الاكسترنال هيمورويدز.
لمدة 48 to 72 hours of onset is an indication for excision. يعني دي قاعدة مهمة نعرفها. an acute pain في حالة hemorrhoids زي دول جاله acute pain and thrombosis of an external hemorrhoid طالما باينة قدامي بالسلاسة دي كانت واضح انها external hemorrhoid within 48 or 78 hours of onset is indication for excision على طول لهذه الماس على طول under local anesthesia. ونشوف السؤال اللي بعد كده.